الفنان كاظم الساهر يرفض أن يجي بخليجي 25 يحيي حفل 25، والفنان السعودي العراقي ماجد المهندس نفس الطريقة. ليش وشنو السبب؟ حطونا لايك ومتابعة. كاظم الساهر ياما وياما توجهت له دعوات يجي العراق وما يجي، يجوز قبل بال 2003 و2004 و2006 و2007 okay كان ما يقدر، نقول الاوضاع كانت تعبانه. هسه الاوضاع باحسن حال، تشوف الخليجيين، تشوف الشباب السعوديين، الشباب الاماراتيين، الكويتيين راح يجون مشي للبصره، هذا كله امان وانتم ترفضون تمثلون بلدكم، رغم الجمهور العراقي مساند وواقف ويحضر الحفلات وجاي يدعم وجاي يصعد مشاهدات وكله، وانتم ما يوم اجيتوا وفرحتوا الناس اللي تحبكم هنا. انتم من اليوم انا بالنسبه لك حسين نصار راح اشخصنها وياكم. بالنسبه لماجد المهندس وكاظم الساهر، بالنسبه لي كعراقي شخصيا، كعراقي ما اتشرف انتم تمثلوني كعراقيين، لان انتم بفرحه هذا الشعب ال 45 مليون نسمه ترفضون تجون للعراق وتفرحون هذا الشعب، وانتم فنانين لكم ثقلكم، بس اجى غيركم راح ياخذ الدور. الفنانة رحمة رياض اللي number 1 اللي بكأس العالم حضرت بالافتتاح وبالنهاية، والفنان الكبير حسام الرسام، هذا يكفينا فخر راح يجون هنا بالبصرة. فعيب على كل إنسان يقول أنا عراقي ووطنيتي، وهذا أهم شيء بالعراق وراح يخلي الشعب العراقي كله يفرح وسعيد ما راح تحضرون. أنا بالنسبة لي ما يشرفني أن يكون أنتم عراقيين تمثلون أني، ما علي بالبقية، هي بس علي بنفسي، لأن كل إنسان يوم ما يفرح هذا الشعب أنا ما أحبه.